أهلا بكم مستمعينا على أثير راديو العاصمة أونلاين في دمشق. هذه هي الحلقة الأولى من برنامج العيادة السورية التي نستضيف فيها الدكتور عبد الله، مؤسس عيادة نصر الشام الإلكترونية التي تقدم خدماتها للسوريين في الداخل والخارج عبر الإنترنت، وتتركز خدماتها على السوريين في اسطنبول في تركيا. الدكتور عبد الله أخصائي في الجراحة العامة والتنظيرية في مشافي وزارة الصحة السورية سابقا، حاصل على بكالوريوس في الطب والجراحة من جامعة عين شمس بمصر، وهو مدير ومؤسس عيادة نصر الشام الإلكترونية. أهلا بكم دكتور. لا، أهلا وسهلا فيكم. يعني بداية نبدأ من التغيرات المناخية اللي صايرة هلأ، يعني من انتقال من فصل لفصل، أو حتى لما يطلع السوري من بلده لبلد تاني في تغير مناخي كتير كبير. فهذا الشيء يعني عم يكتر الشكاوي بالشتاء، كأنه هذا الموضوع كتير بهم الناس. أولا بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. هلا بالنسبة للقريب ونزلات البرد، صراحة هي من أشيع الحالات اللي بتراجع عيادة الطبيب بشكل عام، مو بس طبيب الداخلية، أي طبيب بأي اختصاص رح يجي جاره، رح يجي قريب، إنه دائما عنده حالات البرد. فهي من الحالات اللي كتير بتراجع العيادة، ويعني علاجها شوي مشربك. يعني علاجها بنقول بالبلدي الناس عم تعالج حالة مرات بدون علاج، بس مرات توصل لمرحلة انه بالفعل بتحتاج لطبيب لما بتلاقي حالة عم تاخد دواء ودوايين وثلاثة وما عم ترتاح. حتى في دراسة أمريكية أخيرة وصلت إنه تكلفة العلاج للحالات الإنتانية بالمجال التنفسية العلوية وصلت ل$40 بليون في الموسم الواحد في أمريكا. يعني تخيل الكم الكبير من الحالات والإصابات، حتى أنه الفرد عم يقول لك قد يصاب في الفصل الشتاء الواحد بأكثر من نزلتين إلى 4 نزلات من البرد في الفصل الواحد. فهو شيء شائع وكتير منتشر في الوقت الحالي. طيب المجاري التنفسية العلوية شو قصدك فيها؟ هلا المجاري التنفسية العلوية يعني بتنقسم، بتبدأ أول شيء من الأنف، الجيوب الأنفية، البلعوم، الحنجرة، الرغامة والقصبات. يعني هدول هم ما يندرجوا تحت اسم المجاري التنفسية العلوية. الله يعد لي اياهم. الأنف، الجيوب الأنفية، البلعوم، الحنجرة، الرغامة اللي هي القصبة الهوائية بالعامية بنقول عليها، والقصبات الهوائية. كلها هي بتتأثر بالظروف المناخية وبظروف البرد، وممكن تصيب أمراض. شو هي الأمراض؟ تمام. هلا الأمراض الأشيع إصابة في هاي الطرق التنفسية العلوية هي أول شيء نزلات البرد العادية القريبة، اللي يعني الناس كلها بتعرفها بقريب. بيقول لك عندك التهاب البلعوم وهو التهاب شائع، عندك التهاب الأنف والجيوب وله أقسام كتيرة، عندك التهاب القصبات وهو كتير عند الأطفال، حتى مرات التهاب يندرج تحت التهاب البلعوم التهاب اللوز، اللي الناس كتير كمان بصير معها التهابات اللوز. ولكن التهاب اللوز ما له علاقة هو بالمجال التنفسي، بس الناس بتفكره هو التهاب، يعني بيخربطوا بين التهاب اللوز والتهاب المجال التنفسي العلوي. طيب هي الأمراض اللي حكي يعني، أو خلينا شو هي الأمراض ممكن تصيب هي الأماكن، وكلها سببها البرد، يعني كلها نزلات برد؟ هلا هي المسببات لك امراض هي بنسبه كبيره الفيروسات. هلا في نقطه انا نسيت بس اقول لك عليها، هي الانفلونزا. الناس بتقول لك عندي انفلونزا. الانفلونزا هو مرض جهازي، وليس فقط مرض لجهاز التنفس العلوي، ولكن مرض جهازي يشمل في عدوى الجهاز التنفسي العلوي، ويجب تفرقته عن باقي الامراض، بالذات مثل ما نسمع انفلونزا الطيور وانفلونزا الخنازير وهي. فهو مرض جهازي وليس يندرج، يعني لا يندرج تحت التهاب مجال التنفسي العلوي، وإنما هو جهازي يشمل الجهاز التنفسي العلوي. تمام، بس كلمة جهازي ما كتير يعني فهمت يعني تتعلق بهذا الجهاز. هو جهازي، يعني انه مو بس بيصيب الرئتين والمجال التنفسي العلوي، قد يصيب اعضاء الجسم الثاني يعني. تمام يعني اي عضو من اعضاء الجسم يمكن ان يصاب. قد ان يصاب. تمام. هذا الحكي كلياته نحن بنسميه قريب يعني بالعامي شو ما اصابك فانت مقرب. هو الناس هو عاميا بيقول لك قريب، ولكن في اخطاء كثير شائعه نحن رح هلا ان شاء الله تعالى على مجرى الحديث غالبا رح ننبه عليها. بس بدنا نكون يعني على درايه دائما انه السبب الاساسي لالتهاب مجال التنفسي العلوي هي الفيروسات. والفيروسات يعني يعني كثير مهمه انه نعرف انه هي لا تستجيب على دواء الالتهاب.
يلي الناس كتير بتسارع بأخذ دواء التهاب. ودائما الفيروسات بتتغير بأشكالها وأنواعها، حتى لو فاتت وطلعت من مريض تاني بتتمحور الفيروس جديد بفوت عليه بينعدى، وهذا بيكون سبب كبير لتكرار العدوات. طبعا السبب الثاني بتيجي الجراثيم أو البكتيريا وأشياعها اللي بنسميها نحن مستدميات العنقودية، وهي العقدية آسف، وهي دائما بتكون هي اللي بتتعالج صراحة بدواء الالتهاب، وهي اللي بتكون وظيفة الطبيب في تحديدها وتفرقتها عن الفيروسات. ومرات الإصابات كمان الشائعة لما بيقول لك طول القريب، وهو غالبا إنه القريب ببلش أو الالتهاب ببلش فيروسي بعد فترة ينقلب إلى جرثومي. عرفت علي شلون؟ يعني الفترة الأولى المريض بيكون ما استجاب له، ضعفت مناعته أكثر فانقلب من جرثومي إلى فيروسي، من فيروسي إلى جرثومي آسف. تمام. بس مثلا بالاوضاع المناخيه المتغيره تجي هي الجرثومه. تمام. هلا الجو يعتبر هو من اهم اسباب انتشار هي الجراثيم، مثل البرد مثل ما نحن شايفين والتغيرات المناخيه. اثنين عندنا سبب ثاني لانتشار عدوى هو الرذاذ. يعني اذا واحد قاعد مثلا مثل ما نحن هلا بتركيا بتلاقي قاعد بالباص في 500 واحد الباص، والحمد لله الشباب هون ما بيفتحوا الشبابيك منه، بتلاقي هذا سعل من هون هذا عطس من هون، وانتشر الرذاذ مثلا في داخل الباص. فأي إنسان معرض، إذا إنسان كان مرضان معرض إنه يلقط الفيروس أو الجرثوم في هاي المناطق المغلقة. كمان ايضا انتشار هذا الرذاذ على مثلا الاسطح، مثلا كمان نفس الشيء بنمسك مسكه الباص او اي قرنه مثلا انسان حط ايده عليها وكانت متعرضه لرذاذ انسان مصاب سابقا، كمان هي اذا بعد ما كمش هذه الشغله وغسل ايديه ما بيصير. تمام. مشان هيك نحن دائما بننصح، دائما حتى بنعلم الاولاد من هم صغار لما بيطلع من الشارع رجع غسل ايديك. تمام. وهذا طبعا يقلل من احتماليه الاصابه. طب هي جراثيم بتعيش كتير؟ يعني مثلا اذا كمشت مصاري ورجعت تركتها فهي ربما ضلت ساعه او ساعتين. تمام. بتضل عايشه. تمام. الفيروسات هي ميته ما لم تدخل الى الجسم، يعني ليس مثل البكتيريا اللي هي الجرثوم. الجرثوم هو عباره عن كائن حي، يعني برا عايش، واذا فات يعني بيتضاعف جوا. اما الفيروس متى ما دخل على جسم الانسان استنشقه او بايده حط ايده بتمه، متى ما دخل لا البيئه المناسبه او الوسط المناسب لحتى يعيش. مشان هيك بتلاقي يصير الانتشار. والاسوأ من هيك انه الفيروس له اكثر من شكل، وحتى لو طلع من جسمك لبرا بيتمحور بشكل جديد وبرد بيفوت، يعني بتعرف مثل الكمبيوتر. تمام. ولهيك اذا واحد مناعته قويه فهو بيقدر مباشره يصد المرض. تمام. طيب كيفيه في كمان عدوى كمان يعني بطرق تانية للعدوى ولا بس هي الرذاذ وشي بالشتاء؟ هذول الأغلب صراحة الأمور اللي هي الجو، الرذاذ، وعن طريق اللمس لأي إنسان لأي سطح متعرض للجراثيم أو الفيروسات اللي لمريض مصاب. تمام. طيب شو أعراض هي الإصابة؟ يعني كيف بدي أعرف أن أنا أصبت الآن بقريب ولا بإنفلونزا ولا؟ تمام. هلا نحن بشكل عام الأعراض قد تبدأ وتظهر على الإنسان بعد تعرضه لشخص مصاب من 24 ساعة إلى 4 أيام. يعني مو شرط هلا واحد بيقول لك مثلا بعد ما قعدت مع رفيقي رجعت على البيت صرت اعطس، هذا ما في انت دغري انعديت، ولكن مع 24 ساعه الى 4 ايام حتى ظهور الاعراض بشكل صريح. ولكن اعراض يعني تختلف على حسب المرض. يعني انت عندك اول شيء باعراض البرد العامي اللي احنا رح نناقش القريب العام، بيجي الانسان بصير عنده احتقان، بصير عنده عطاس، بصير عنده المريض الم بالبلعوم اللي هو بفكره التهاب لوزات، وبيروح المريض لحاله بيقول لك اخذت الحب عيار الف، ولكن الم البلعوم هو بيكون فقط الم احتقاني ليس بحاجه اصلا لتداخل اي دواء التهاب عليه، وانما مع الوقت بيروح. يعني وانما مع الوقت بيروح. طبعا واذا اخذ الدواء ما بيسرع إذا أخذ دواء الالتهاب ما راح يفيده بشيء، ما راح يفيده بشيء، لأنه هاي مثل ما قلت لك هي أعراض بس ما في ضرر. يعني مرات كمان بصير إحمرار بالعين أو الالتهاب الملتحمي للعين، هذا كمان شيء شائع. وبشان هيك نحن هاي أول شيء فينا نقولها بالأعراض البرد العامة. طبعا على حسب أمراض تانية، في عندك مثلا بالتهاب الجيوب الأنفية، طبعا بعد 4 إلى 5 أيام من هاي الأعراض بصير عنده المريض أعراض أصعب ومتعبة أكثر. بصير عنده المريض مثلا ألم جبهي أو صداع في الجبهة تبعه من مقدمة الرأس. تمام. بيقول لك هذا الصداع مثلا لما عم بسجد عم صلي بحس مثل تقل براسي، بفيق المريض من النوم هذا الصداع كابس عليه، بيكون شديد أول ما بفيق، بقلب النهار بخف، برد بالليل برد بيحبك عليه. شو سببه هذا الصداع؟ هذا بيكون سبب، هذا بيكون كتير ميزة لالتهاب الجيوب الأنفية.
وبالذات إذا كان فيها وجود سائل داخل الجيوب الأنفية، وبالتالي الإنسان لما بيكون في عنده احتقان بالمخاطية للأنف، ونفس الشيء بيكون هذا الاحتقان أشده صباحا، بعدين بصير عنده عطاس، بصير في عنده سيلان. بينفعوا دواء الالتهاب؟ لا لسه بهالمرحلة ما بيكون في داعي حتى لدواء الالتهاب. وبصير مع المريض كمان تقراص، بصير عنده افرازات كثيرة من الانف صفراء. حتى بقول لك مثلا ببلش الاحتقان شديد صباحا، بصير عنده افرازات كثيرة، بخف الاحتقان بلاقي حاله صح بعد هذا تمام بالسيلان تمام. فممكن ياخذ دواء بيسيل. تمام. هلا نحن العلاجات اذا بتحب بنجي عليها يعني بنذكرها تمام. يعني بعد الامور هي، بس غالبا يعني كل مرض له يعني طريقة علاج محددة. يعني التهاب الجيوب مثلا بننصح المريض ناخذ مضادات الاحتقان، نخلي المريض انا بالذات مثلا بقول له قبل ما تنام استنشق بخار المي الدافي صباحا واستنشقه مساء كمان. هذا بيساعد على ترطيب المجاري التنفسية، بيساعد على فتح المسام في التنفس، وبيساعد على تمام بيساعد على تسريع آلية السيلان عند المريض. تمام. طيب اتفضل. تمام. هلا في عندنا كمان التهاب القصبات، وهو كتير شائع بالذات عند الأطفال، وهو اللي بيصير عند المريض فيه سعال. هذا السعال إما أنه يكون ناشف أو يكون مع قشع أو بلغم. تمام. وقد يستمر هذا المرض عند الطفل أو أي إنسان مصاب 3 ل 4 أسابيع. فلا تخاف انت تقول لي انا صار لي كثير يعني بتجيني اتصالات انا دكتور صار له شهر وما تحسن. طبيعه الامراض هي وطبيعه التهابات المجاري التنفسيه صراحه ما لم تكن شديده جدا او بحاجه لتداخل ادويه الالتهاب، نحن بنقولها يعني بتاخذ 3 مراحل. مرحله بدايه قد تستمر من 4 الى 5 ايام، مرحله متوسطه كمان تستمر 4 الى 5 ايام، وكمان مرحله النهايه للمرض تستمر من 4 الى 5 ايام. يعني حتى نحن بنقول تقريبا عليها بتاخذ 20 الى 25 يوم. والاعتماد الاساسي بده يكون على مناعه المريض. فكل إنسان على حسب جسمه، على حسب طاقته. ومرات الفترة الأخيرة من المرض على فكرة بتكون هي مزعجة أكثر للمريض من الفترة الشديدة، لأن الفترة الشديدة 2-3 بفيق بلاقي بعده حاله صح، بس فترة التشافي من المرض بتكون مزعجة. هلا كمان إضافة لالتهاب القصبات، إضافة للسعال، في يعني قد نسمع صفير بالصدر بالذات عند الأطفال. المرضى اللي عندهم سوابق ربو قد يصير عند الطفل آلام صدرية، وقد تصير عنده ارتفاع حرارة شديد يعني تجاوز 38 درجة. وهون ساعتها نحن بنبلش نقول احتمال انه لازم نعطي دواء التهاب، لانه بيكون عندنا شيء مهم كتير انه انقلب الموضوع من موضوع فيروسي الى موضوع جرثومي. وان شاء الله هلا بنحكي شلون نفرق، وهي وظيفة الطبيب اللي بيقدر يفرق بين الالتهاب الجرثومي والالتهاب الفيروسي. طيب رح نسمع انه كيف الدكتور بيفرق بين الالتهاب الفيروسي والالتهاب الجرثومي، ولكن بعد الفاصل. أهلا وسهلا فيكم مرة تانية على أثير راديو العاصمة أونلاين في دمشق. برنامج العيادة السورية مستمر معكم مع الدكتور عبد الله. وصلنا دكتور لعند كنت عم تحكي عن التهاب مجاري التنفسية العلوية وملاحظات حول يعني لما بيجيك المريض أنت شو بتلاحظ عليه إنه حتى تعرف إنه هو عنده التهاب مجاري التنفسية، وشو الملاحظات الإضافية بتقولها؟ هلا مثل ما حكيت لك إنه أول خطوة يعني لازم بالذات في حال التهاب القصبات أو التهاب المجاري التنفسية الأساسية، إنه الطبيب وظيفته إنه يفرق هل هذا الالتهاب هو جرثومي أو فيروسي. أنا راح أعطيه بطريقة مبسطة، فيروسي ما بده التهاب، جرثومي بده التهاب. تمام. طيب شلون فيروسي شلون جرثومي؟ أول شيء القصة المرضية اللي لازم ياخدها الطبيب من المريض لازم تكون شوي مفصلة، يكون عنده يعني بأهم النقاط اللي أولا ترفع الحرارة. هذا ارتفاع الحرارة يعني إذا كانت الحرارة 38 وأقل هذا بيوجهنا لأنه الموضوع هو فيروسي وليس جرثومي. أما 38 وما فوق هون بيوجهنا أكثر إنه الموضوع جرثومي. أيهما أخطر؟ هلا الأخطر هو الجرثومي طبعا إذا بدك تحط بالخطورة. عرفت علي شلون؟ لأنه بحاجة لدواء التهاب، بحاجة لعناية أكبر. أما الفيروسي صراحة يعني نحن بقول لك أنا بضحك مع الوالد بقول له القريب بده 2 أسبوع بلا علاج و14 يوم بعلاج.
يعني فأنت على الحالتين يعني علاج الالتهابات الفيروسية بالمجال التنفسية هي علاجات عرضية وليست يعني أكثر من أنها تكون علاجات مثل الالتهابات إنه كعلاج شافي. تمام. مجرد تقوية مناعة حتى الجسم يتغلب. تمام. هلا المشكلة في خطأ شائع بين كثير من المرضى وكثير من المراجعين، مثلا بيقول لي حرارته ارتفعت، بقول لك بسأله أنا قديش، بيقول لي ما أستى، بس أعطيته دواء التهاب. طب أنت على أي أساس أعطيته دواء التهاب وما عندك ميزان حرارة؟ بيقول لك حطيت إيده. شائع يعني. بس بيأثر يعني بيضر إنه والله هذا مو صد بس بيضر، هذا بده يوجه الطبيب أكثر. يعني الطبيب لازم يتوجه لموضوع أكثر. هلا بحكم عيادة نصر الشام، بحكم اتصالاتنا أنا على التليفون، لما هتقلي في حرارة وبتكون ما تكون دقيقة معي، أنا ما رح قد أخطئ بوصف الدواء إلى قد أعطيه دواء التهاب والطفل ما بحاجة له. تمام. وأنا من الناس مثل ما قلت لك يعني أنا ما بحب أعطي أدوية التهاب أو أدوية مباشرة للطفل، بحب أو المريض يعني شوي يعني يعتمد على مناعة جسمه أكثر. وللأسف الشديد من الأخطاء الشائعة علاجيا بين المرضى السوريين مرضانا يعني والعامة إنه يبادر مباشرة إلى دواء الالتهاب. يعني سابقا كان حب المكسسلين اللي بالعامية الحبة الحمراء والسوداء يعني كانت لها مفعولة، هلا صارت مثل المي، تاخذها ما بتستفيد، تاخذها ما عم تستفيد شيء. وكان الأوجمانتين اللي هو مثلا العيار 1000 اللي هو أقوى شيء نعطيه نحن بالأمراض القوية كان قوي، هلا صارت أقل واحد بيقول لك أخذته ما استفدت شيء. يعني هي كثرة تمام تمام. ومو بس هيك، كثرة ودراسات كثيرة، كثرة إعطاء الصادات أو أدوية الالتهاب من غير حاجة هي بتخلي بيقول لك بالفعل بيعطي الجرثومة مناعة ما عاد تتأثر عليها. بصير بقى المريض هي الجرثومة صارت بجسمه ما بتتأثر على العيار 1000، بصير بدها دواء تاني. الجرثومة قويت مناعتها تمام. وبنفس الوقت الفيروس ما راح يعني ما راح يتأثر منه، وبنفس الوقت كمان هذا يضعف مناعة الجسم بشكل عام. وهل يورث هذا الحكي بمعنى انه جيلنا مثلا تعود على هيك الأولاد بيجوا لسه أكتر يعني لسه ما بيأثر فيها؟ والله هي صراحة هي عادات ورثت وليست عادات ورثت، لأنه الأب هيك كان يأخذ بصير بخاف على ابنه بيعطيه دغري، فما بتأثر بطبيعة الجسم. تمام. فهي ما بتأثر بطبيعة الجسم، ولكن بتأثر بطبيعة الجسم لاحقا لما أنت ابنك من هو عمره 2 و3 وعم تعطيه أدوية التهاب لما يصير عمره 10 سنين بتلاقيه يعني حي الله مرضى ما عاد استجاب للدواء. طبعا شغله ثانيه نحن مشان التفرقه بين الجرثومي والفيروسي، في حال كان القشع اللي عم بيطلع من الطفل نحن الناس بسمع بقول لك في بلغم عم بخر صدره. طب انت ليش خايفه؟ الولد بقى نشاط الطفل طبيعي، ايه عم بيلعب بين اهله طبيعي. طب ليش بدك تعطيه دواء التهاب او تعطيه مسكنات؟ طب في بلغم، طب ما عم بيقدر يطلع. طب اختي بتقلي استفراغ، هذا الاستفراغ عند الاطفال مثلا ما تخافي منه لانه الطفل من كثر السعال وبتشردق بالبلغم بيستفرغ، فهذا شيء طبيعي. بس ما بنخاف يعني بحب طمن اي ام لا تخافي منه، بالعكس انتبهي شو استفرغ. بالله هذا الاقياء لما استفرغ هل كان لونه بياض على بياض ولا كان لونه على صفار؟ وجود اللون الاصفر ليس حتى في الدراسه الاخيره ما ثبت انه اصفر يعني التهاب، ولكن نحن مجازا لما بنلاقي انه القشع تحول من اللون الابيض الى لون الاصفر وسميك، هذا يدل على انه بلش الالتهاب تحول من فيروسي إلى جرثومي، وهذا قد يستدعينا إلى أخذ دواء الالتهاب. أما الإنسان الطبيعي أو الإنسان الكبير اللي عم بيلاقي عم بيطلع في قشع بس عم بيطلع أبيض ما في داعي لدواء الالتهاب، هذا شيء طبيعي. عرفت علي شلون؟ ما في داعي تاخذ دواء الالتهاب له. فإذا لما يكون القشع عنده لون أصفر إذا هو بحاجة لدواء التهاب، بحاجة غالبا لدواء التهاب، ولكن بدك يكون مع وجود أعراض وهن شديد على الإنسان وتعب شديد وحرارة فوق 38 اجتمعوا هدول بعطي دواء التهاب. اما صراحة اذا انت في قشع اصفر بس ما في حرارة وعم تروح على شغلك ليش تاخذ دواء التهاب؟ تمام، مجرد يعني مثل زكام او شيء عابر. تمام. خلي جسمك، انا انصح دائما خلي جسمك قوي جسمك بالفواكه بالفيتامينات، قوي جسمك شيء طبيعي يعني. شيء طبيعي يعني فيتامينات قصدك؟ حب فيتامين فينك تاخذ حب فيتامين، فينك تاخذه طبيعي اذا الله عطيك الطبيعي ليش تاخذ الصناعي؟ صحيح. تمام. فهي من النقط اللي بحب اوضحها. حديث ممتع ومشوق معك دكتور عبد الله، بس وقت الحلقة داهمنا مع الأسف. رح نكمل الموضوع بالحلقة الجاية من برنامج العيادة السورية. وانتم مستمعينا خليكن معنا على هوا العاصمة، والسلام عليكم ورحمة الله.